مرحبا بجميع المتتبعين والمتتبعات ديال قناتنا قناة حلويات عبد المغيث، دائما مع الجديد والمفيد ومجموعة ديال الوصفات طبيعية مجربة 1000% من الوصفات ديال الناس زمان، الوصفات القديمة، الوصفات المغربية اللي كانوا كيداروا في البرد والشتاء والليالي. اليوم جيتكم بوصفة جد رائعة مقوية للجهاز التنفسي اللي كتحميك من جميع مشاكل الالتهابات الكحة، وكذلك فيها فوائد عدة غادي نتعرفوا عليها من خلال هاد الدقائق ديال هاد الحلقة اللي غادي تجمعنا بكم. واكيد بالنسبه لهاد الوصفه راه كتقلل الاجهاد، وكذلك كتحمي الجسم ديالكم من بزاف ديال المشاكل اللي من بينها احتباس السوائل، وكذلك حتى المشكل اللي كيكون عند بزاف الناس الربو، الكحه والرشح وهذيك الحساسيه. اجيو نتعرفوا مع بعضياتنا على هاد المكونات العجيبه الغريبه اللي اكيد غزاله وجد رائعه. اول مكون اللي غادي نحتاجوه في الوصفه ديالنا تعتبر من بين الاعشاب اللي كيتسمى ملك الاعشاب. ديجا خدمنا به وصفات كتيره بزاف البنات، وكيتستعمل في الطب الشعبي المغربي بزاف، واكيد عنده فوائد كثيره بالنسبه للناس اللي تعانيوا من الام البطن، الغثيان، كذلك نزلات البرد، الام الاذن، السعال وغيرها من المشاكل بحال الاكزيما والالتهابات ديال اللثه ديال الفم. بلا ما نطول عليكم حيت عارفاكم كتبغيو تعرفوا شنو هو المكون الاول ديالنا، هو الزعتر. انا كنحاول ما امكن انني نفصل معكم جميع المكونات لانه فريمون كتعطي كيف ما تنقولوا معلومات عامه على الاستعمالات ديالها وكذلك الفوائد ديالها. المكون ديالنا كذلك كيخفض لنا المستويات ديال الكوليسترول وكيعالج لنا الكحه، وتنفع بزاف بالنسبه للناس اللي تعانيوا من جميع المشاكل الهضميه. غادي نحتاجو منه هنايا كما كتشوفوا 2 معالق اللي غادي يكونوا يابسين خضرين، يعني ميبس جديد، هادشي اللي بغيت نقصد لكم به. وهنايا غادي نحتاجو المكون اخر اللي فريمون كيتستعمل بزاف عند الفراعنه، وكذلك كان كيتستعمل بزاف في الوصفات ماشي غير المغربيه انما حتى في الوصفات الشرقيه وكذلك الوصفات التقليديه، بالاخص مهدئ للسعال ومعالج للالتهاب، كذلك كيخلص من التشنجات ديال العضلات والالتهابات ديالها. وما نساوش بانه تيحمي لينا الغده الكظريه بشكل كبير، واكيد تينفع حتى بالنسبه للمشاكل اولا الخلل اللي تيكون في الجسم ديالنا. كيساعد كذلك حتى على حل مشاكل البشره، واكيد تينفع بزاف حتى بالنسبه للمشاكل الهضميه، وتنفع في حالات ديال احتباس السوائل والعيا والتعب والتقلصات ديال العضلات والصداع النصفي. بلا ما نطول عليكم مكوننا هو عرق السوس. لكن هنايا نبغي نرد البال اولا نعطي واحد المعلومه بالنسبه للناس اللي عندهم لا طونسيون تطلع، يحاولوا ما امكن انهم يخفوا منه، لكن او لما ياخدوش. لكن بالنسبه لهذه الوصفه غادي يكون فيها توازن وتعادل بين المكونات، يعني ما عندكمش خوف من الاستعمال ديالو بالمره. وهنايا فين كتنفع النصيحه اللي كنقدموا لكم انه تكون عندكم معلومات عامه اولا استعمالات وموانع الاستعمال، وكذلك الحالات اللي ممكن انكم تستعملوا فيها المكونات ديالكم. هنا غادي ناخذوا احد المكونات الاخرى
اللي كتوقينا من البرد والانفلونزا والزكام، وكذلك تتعالج حتى تصلب ديال الشرايين وامراض القلب والتجلطات، وكتدور لنا الدوره الدمويه بشكل رائع جدا، تينصحوا بها بالنسبه للناس اللي تيعانيوا من مشكل ديال الارتفاع ديال ضغط الدم. لكن الا كنتو كتعانيوا من انخفاض ضغط الدم ما تاخذوهاش خضره. المكون ديالنا هو الثوم اللي غادي نحتاجو منه 2 ديال الفصوص. هادشي اللي قلت لكم هنايا بالنسبه للوصفه ديالنا راها متوازنه بين وبين. يعني عندنا المكون الاول تيطلع لا طونسيون، المكون الثاني تينزل لا طونسيون، يعني تيكون عندنا توازن في المكونات. غادي ناخذ ملعقه عامره كبيره من ملك الاعشاب كيف سميناه، غادي نديرو معلقه كبيره. غادي ناخذ كذلك احد المكونات اللي كتنفع بزاف في البرد البنات، وتتنفع حتى بالنسبه الناس اللي كيعانيو من مشكل ديال الجهاز التنفسي، كيكون عندهم تيتخنق، وكذلك حتى بالنسبه للناس اللي تيعانيو من مشكل ديال السكري اللي تيكون تيطلع بزاف. واكيد بالنسبه للمكون الثالث ديالنا تينفع بزاف، اولا الرابع ديالنا تينفع كذلك حتى بالنسبه للنقص ديال الكالسيوم ونقص الفيتامين د في الجسم، وكيقوي لنا العظام بشكل كبير، بحيث ان هذه الوصفه ممكن ان نستعملوها حتى الا كانت عندنا مشكل ديال هشاشه العظام. المكون ديالنا هو الدفاء. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا غادي ناخذ معلقه عامره كبيره. لكن الا كنتو كتعانيو من لا طونسيون تيطلع ما تستعملوش، ديروا غير نصف ملعقه فقط، لانه كيزيد الارتفاع ديال ضغط الدم، ولكن كيسخن الجسم بشكل عجيب وغريب. غادي نضيف كذلك على هذه المكونات ملعقه صغيره من لافندرا. غادي نضيف زيت الزيتون. غادي نقوم بخلط المكونات ديالنا جيدا. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا. فوالا غادي نخليها تطلق مده ديال 7 ايام. من بعد كيمكن ليا انني نستعمل هذا الزيت. صدقوني غادي يعطيكم حمايه طول فتره البرد والشتاء، في نفس الوقت غادي يحل لكم مجموعه ديال المشاكل في الجسم ديالكم، من بينها هشاشه العظام اللي تعانيو منها بزاف الناس، وكذلك حتى هذاك الماده اللي كتكون قليله ما بين العظام، بحيث ان المكونات اللي تستعملات فيها جد رائعة، وكتعتبر ملكة الأعشاب بشكل كبير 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 كبير. كنظن أن وصفتنا عجبوكم، وهذا الشيء علاش كندعوكم أنكم تشتركوا في القناة وتعطيونا الرأي ديالكم فيها. كذلك تابونا سبسكرايب أو زر الاشتراك مع الجرس بجوج ودينات للتوصل بكل جديد ومفيد ديال الحلقات القادمة. باي باي، تهلاو.